عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسأل أحمد صبحي منصور. هنا سؤال يقول: شاهدت لك حلقات وصفت فيها المذهب السني بالدين الذكوري السني واتهمتهم بالولوع بالنصف الأسفل، ثم قلت أنه يجب أن نقتصر على تدبر القرآن. بقول لي أنا غير مستريح وعايز بعض التوضيح. حلو حكاية غير مستريح وأريد التوضيح. أنا على حسب ما ذكر قبل هذه الحلقات توقفنا مع شريعة الإسلام في القرآن في حقوق الزوجة الجنسية ده، وتكلمنا عن النقيض في الشرع السني الذكوري ومعاملته للزوجة. وتدبر القرآن هو هدم لشريعة المحمديين، وأن حديث رب العزة جل وعلا عن الكافرين ينطبق عليهم، وده من الإعجاز القرآن الكريم. فإحنا عملنا هو هدم وبناء، يعني نهدم ما جاء في تراث المحمديين من تاريخ ومن تشريع، ونبني نبني الذي تجوهل والذي نسي من أحكام القرآن الكريم. فاحنا عملنا هدم وبناء. وبعدين أنا أعتقد أن نقاشك هنا يدل أنه لا يزال في قلبك تقديس لهذا التراث. لابد أن تعلم أن فتح الباطل وأئمته أساس في تبيين الحق، والمؤمن لا تأخذه في قول الحق لومة لائم. وطولبنا كثيرا بأن نقتصر على تدبر القرآن دون أن نهاجم التراث أو نهاجم الأديان الأرضية، فهذا لا يجزي. وأنت مهما تقول في القرآن الكريم هم يظلون يؤمنون بالأحاديث الضالة. فلا بد كما تتكلم من القرآن الكريم لابد أن تأخذ أحكام القرآن الكريم أو تأخذ ما قاله القرآن الكريم وتطبقه على الكافرين اللي هم في عصرنا، أولئك الذين اتخذوا أديانا أرضية يتابعون ما كان عليه الكافرون في عهد النبي والكافرون من عهد نوح وما جاء بعده. فهذا في حد ذاته يثبت إعجازا للقرآن الكريم، لأن القرآن الكريم ما قالش عن الكافرين ولا كافرين قريش أو المشركين، لا، ده ربنا بيجعل كلمة كافر ويجيب الأقوال بتاعتهم ويجيب الصفات بتاعتهم ويجيب أفعالهم بدون أن يحدد شخصا أو قوما، حتى ينطبق هذا على من سيأتي بعد القرآن الكريم. وبهذا يتحقق إعجاز القرآن الكريم وتتحقق آياته. وربنا سبحانه وتعالى هو عالم الغيب، هو يعلم أنه سيأتي بعد نزول القرآن من يخالف القرآن الكريم ومن ينشئ أديانا أرضية. وده هي سنة البشر من زمان. نوح قعد يدعي قومه، وبعدين بعد كده اللي آمن معه قليل ونجوا بالسفينة، وبعدين ربنا أغرق كل القوم الكافرين، وبعدين بعد كده الذين نجوا ما لبست أجيال راحوا جايين برضو عاملين نفس الكلام اللي كانوا يعملوا قوم نوح، وربنا اللي هم قوم عاد ربنا بعت لهم هود وقال لهم خلي بالكم كذا كذا. وتتكرر القصة دايما. يأتي بعد الوحي الإلهي والكتاب الإلهي يأتي البغي. فده نزول القرآن الكريم وإتمامه وموت خاتم النبيين لا يعني بقى ان الحق بقى سيظل موجود، لا، لأن الشيطان بيشتغل، والشيطان لا يقدم استقالته، وهو قد انظرني إلى يوم يبعثون، فهو موجود وبيشتغل على طول. فيظل القرآن الكريم حجة على أولئك الناس. في سؤال يقول: ما هي الآيات التسعة المشار إليها في قوله سبحانه وتعالى ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات؟ في الإسراء 101. احنا هنذكر الآيات. في سورة الأعراف: وقال موسى يا فرعون إن رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فارسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا ثعبان نظير ونزع يده فهي بيضاء نظير. وإحنا احنا عندنا العصا وعندنا نزع يده فأصبحت يده بيضاء. فعندنا هنا 2 في نفس سورة الأعراف. ربنا سبحانه وتعالى يقول: وقد أخذنا آل فرعون بالسنين
ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فجاءتهم حسنة وقالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طيروا عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتينا به من آية فتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فارسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وقالوا مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قال موسى ادع ربك بما عهد انك كشفت عنا الرجز لنمنعك ورسلنا معك بني اسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز لاجلهم بلغوا ما ينكثون فانتقمنا منهم فاغرقناهم في اليم بانهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. ده الايات اللي جاءت فيها الايات التسعه. لما نيجي نعدها ايه؟ هنلاقي في القى عصاه فاذا ثعبان مبين ونازع يده في بيضاء الناظرين وربنا فرسل عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم وبعدين الرجس. دي 8 آيات. آخر حاجة بقى اللي هو فانتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. يبقى احنا عندنا كده 9 آيات. وبنحس النوعية الآيات الأولى اللي هي العصا واليد ليست عقابية. الآيات الستة التالية اللي هي الطوفان والجراد والقمل دي تحذيرية. الآية الأخيرة اللي هي الآية الانتقامية. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونلتقي في الحلقة القادمة وعليكم السلام.